اذبحوني. دخل ابن سينا الأوضة وهو ماسك السكينة. تخيل كده لو صحيت في يوم لقيت واحد من أصحابك أو قرايبك باصص لك في عينك بكل ثقة وبيقول لك أنا بقرا اذبحوني، هتعمل إيه؟ أكيد هتفتكره بيهزر أو هتقول ده اتهبل رسمي أو اتجنن. أهو الموقف ده حصل بالحرف من حوالي 1000 سنة في تاريخنا الإسلامي، والمريض ما كانش بيهزر، ده كان هيموت فعلا من كتر الوهم. لكن الصدمة مش في المرض، الصدمة في العبقرية والطريقة اللي تعالج بيها. والبطل بتاع قصتنا النهاردة هو العبقري ابن سينا. يلا بينا. الحكاية بتبدأ لما كان في مريض جاله اضطراب عقلي غريب جدا. الراجل ده جاله وهم مسيطر عليه تماما انه بقرا، انا بقرا. هو بيقول كده مش انا يعني. ومش بس كده، ده كان بيلح على اهله وجيرانه ويصرخ فيهم اذبحوني انا بقرا جاهزه للذبح. يا عم مالك في ايه؟ مستعجل على رزقك ليه؟ الاهل طبعا رفضوا، فالراجل قفش وعمل اضراب عن الاكل تماما. قال ايه هو في بقره بتاكل اكل بني ادمين؟ يا سلام على النصاح. جسمه بقى ضعيف وبقى على شفا الموت، وصراخه بالليل والنهار قلق المنطقه كلها. اهله لفوا بيه كتير ومفيش فايده لحد ما قالوا مفيش غيره الشيخ الرئيس، هو ابن سينا، هو اللي هيحل المعضله دي. ابن سينا لما سمع الحكايه ما قالش للراجل انت مجنون، قال له انت زي الفل يا حاج سباعي، ولا جادله، بالعكس ده استخدم ذكاء نفسي خارق. بعت للمريض شخص يبلغه يقول له ابشر ابن سينا جاي لك بنفسه ومعاه سكينه عشان يذبحك ويلبي رغبتك. المريض لما سمع الخبر طار من الفرحه، وفعلا دخل ابن سينا الاوضه وهو ماسك السكينه، وبصوت قوي وجهوري امر اهله وقال لهم اربطوا البقره دي من ايديها ورجليها، يا سيدي عليك دبح يعني بالظبط، واطرحوها ارضا عشان نذبح. الراجل استسلم تماما ومبسوط ان امنيته تتحقق، هيتذبح بقى. ابن سينا قرب من المريض وحط السكينه على رقبته، لكن بدل ما يذبح بدا يمسك عضلات الراجل ويضغط عليها بدقه شديده. وفجاه رفع راسه وبص لاهله وقال بزعيق كبير لا، البقره دي ضعيفه جدا وما فيهاش لحم، دي كلها عظم، ما ينفعش تذبح دلوقتي، يعني مش هترمي معانا لحم من الاخر يعني. الراجل المريض لما سمع الكلام عقله صدق الخدعه، من اللحظه دي بدا ياكل بشهيه مش طبيعيه عشان يبقى سمين ويبقى فيه لحم كتير، يعني ده في دماغه بيفكر كده. بمرور ايام لما جسمه بدا يقوى ويتغذى بدات صحته العقليه ترجع زي الاول واحده واحده، والوهم اتمسح تماما من دماغه، وعرف انه بني ادم، انه انسان يعني مش بياكل حشائش، وخف تماما من الوهم. اللي عمله ابن سينا هو اساس اللي بنسميه النهارده التحليل والعلاج النفسي. الاطباء المسلمين والعرب زمان زي ابن سينا اللي الغرب بيسموه امير الاطباء وصاحب كتاب القانون في الطب، كانوا سابقين عصرهم، ما كانوش بيشوفوا الامراض العقليه على انها ارواح شريره زي ما كان بيحصل في اوروبا. كانوا عارفين انها اضطرابات بتصيب الدماغ، وكانوا بيعالجوها بالراحه وبالموسيقى والرياضه، وفوق كل ده بالمعامله الانسانيه والذكاء. قصه تخلينا ننحني احتراما لعقول اجدادنا ونفتخر بهم. لو عجبتكم القصه دي ما تنسوش تعملوا لايك وشير وفولو، وقولوا لي في الكومنتات لو كنتم مكان ابن سينا كنتم هتعملوا ايه. يلا سلام.